رولا. قرف وجهي. رولا. ايه حبيبي انا بالمطبخ. حبيبك؟ اخ. كيف بصحن فول بامه وابوه برا؟ صحن فول؟ شفته برحشت بالزباله، بعرفك بتكبي بغيبتي. يا مروان ولك يا حياتي معقولة راسك؟ شو عم حطي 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 من ايدك، بعدين صحن مجدرة الرز وين هو؟ ايام مجدرة رز؟ اللي عطونا اياه الجيران من هذيك الجمعة، شو نسيتي؟ ولو حبيبي، ولو حبيبي من جمعة معفن، عم نظف البراد وعزله، شلته وكبيته، شو بدنا فيه؟ وين كبيتيه؟ كبوكي على مزابل الكرنتينا، واللي بطرقك على جوزتك؟ لك يا مروان بطرقك على جوزتك العمى بقلبك عمى، ولي هذا عرق، ولي عم تاكليني من قلبي ومن عرق جبيني انت واهلك. عفنوا عفنوا، شو خص اهلي هلا؟ بس يجوا اهلك شو بدهم ياكلوا؟ شو مفكرة تطعميهم؟ نعمل لهم شيء ولك يا مروان، نطلب لهم دليفري. قلبي مروان، قلبي دخيلكم مروان، بدك تطلبي لهم شو؟ دليفري. صرتي تعرفي تقوليها كمان؟ ايه لانه انتم بيت الرقروقه كل عمركم مقطعين موصلين من مطعم لمطعم بالجميزه، ما مخليين مطعم من شرقه. يا مروان ليه بتحب، ليه بدك تحكي لي عن اهلي يا خيي؟ ما عم بعرف في شيء بينك وبينه. هيدا عنوان اهلك، شحادين كحيانين كل عمرهم، انا لملمتك من بين الهيدا وجبتك لعندي. انت لملمتني من بين الهيدا؟ شو عم تلزقي كراتين هلا؟ لشو هالكراتين؟ هول لك يا حياتي غراض ديما وجاد، زيح زيح شوي. إيه شو بهم غراض ديما وجاد؟ شو عم ضبضبهم مع بعضهم؟ ايش لا لا شو لوين اخذتيها؟ بدي وزعهم للفقراء ولحياتي. الله لا يوفقك، ان شاء الله بيتر اكس اكس ويل بيجيبك 100 شقفة، كل شقفة على زاروب وعلى محل ما بيلاقوكي قطع. ولك خلصنا بقى يا مروان، لجدنا فيك تقعد من دون اعطيني ما اتركيني، بتعرفيني بهر دغري العمى بقلبك هيك دغري. مروان خلص خلص. هلا هول الاغراض شو فيها؟ يا حبيبي هول الاغراض بوسات وهول ما ديما وجاد صار طولهم من طولك، بعد بيساعوا فيهم، شو بدي فيهم؟ هول تيابهم من هن وبيبيات. واذا من هن وبيبيات؟ يا حياتي ما رح نعوزهم مكركبين البيت كلياته، وخليني اعطيهم للفقراء بيستفيدوا منهم اكثر يا مروان. للفقراء؟ لما نحن ولما بنعوزهم؟ ولك وين بدنا نعوزهم؟ ليه رح نرجع نستعملهم؟ يخرب بيتك بنجيب غيرهم، ببظ ولدين غيرهم، لك بروح التياب هيك على الفاضي هني والالعاب. شو؟ برجع بجيب اثنين غيرهم. بتجيب اثنين غيرهم لتستعمل هول لما كبهم؟ شو فكرك لك ما بجيب اثنين غيرهم؟ لا انت بتجيب اثنين غيرهم، بس انا ما بجيب اثنين غيرهم. اه والله؟ ايه. فوتي قدامي. ما بدي. هلا بدي مروان. فوتي اعمل لك. يا مروان شو بدنا نقعدهم بلا اكل للاولاد؟ يلا فوتي خلصيني. لك علمني كل ما بدي اعمل لي فيها، بدي اخبر اهلي بقى. فوتي لقلك فوتي. زين. يخرب بيتك. بدي فوت يعني بدي فوت. ها.